ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها، وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك، تحب القوم جمعا لا فرادا. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. يا زايد جامع الأشتات أنت مذ عرفناك، تحب القوم جمعا لا فرادا. في خليج ومحيط ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خائف. لا نحتاج المال. में लश्कर उसामा की तशकील, तो उसमें हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अमीर बना था। उनकी उम्र कितनी थी? किसी को की उम्र कितनी थी? 17 साल की। لا